السلام عليكم. دابا غنبداو في شابيتر 3 كلاسيفيكاسيون دو لونتربريز. غنشوفوا فيها كلاسيفيكاسيون ايكونوميك، كلاسيفيكاسيون بار تاي او لا ديمونسيون، كلاسيفيكاسيون جوريديك. غنبداو في هذا الفيديو هذا غنشوفوا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. الو نبداو على بركه الله. كلاسيفيكاسيون ايكونوميك غنبداو باول حاجه اللي هي كلاسيفيكاسيون سيكتوريال. عندنا ثلاثه ديال كلاسيفيكاسيون ايكونوميك اللي يمكن لينا نكلاسيو بها اي شركه. كاينه كلاسيفيكاسيون سيكتوريال، كلاسيفيكاسيون سولون اوبيراسيون complet et classification par branche. D'abord, on va voir classification sectorielle. Alors, le secteur est l'ensemble des entreprises qui ont la même activité principale et on a 4 secteurs. Il y a le secteur qui جمع مجموعة ديال الشركات اللي عندهم نفس l'activité. Secteur primaire. قبل ما نقراو هادشي غنشرح لكم عاد باش نقراو. Secteur primaire كيجمع كاع الشركات اللي كيستعملوا دي سورس ناتوريل. كاع الشركات اللي كتستعمل دي سورس ناتوريل بحال الشركات ديال الفلاحة، ديال الصيد البحري اكسيتيرا، فهما داخلين في سيكتور بريمير. سيكتور سكوندير كيجمع لينا كاع الشركات اللي كيديروا لنا لا ترانسفورماسيون، اللي كيديروا لنا الصناعه، ترانسفورماسيون ديال الماتير بروميير، كيحولوا لينا الماتير بروميير للبرودوي فيني. سيكتور تيرسيير كيجمع لينا كاع الشركات ديال السيرفيس، سوا نوتير، اجونس دو فواياج، اسيورونس، لي بون، لي زوتيل، ترونسبور، ساتيان، البريد، فيديكس اكسيتيرا. المهم السيكتور تيرسيير ميم با لونتربريز كوميرسيال، حتى لونتربريز كوميرسيال داخله في سيكتور تيرسيير، ولو انها كتبيع ان برودوي داخله في سيكتور تيرسيير. علاش؟ انا نعطيكم اكزومبل بسيط غادي تفهموا. سيكتور بريمير، الشركه اللي كتبيع لنا برودوي واش داخله في سيكتور بريمير كتستعمل دي سورس ناتوريل؟ بطبيعه الحال لا. سيكتور سكوندير واش كتصنع لينا البرودوي؟ بطبيعه الحال لا، لان هي غير كتشريه وكتبيعو. سيكتور تيرسيير تماك داخله. علاش؟ انا نقول لكم علاش. نعطيكم اكزومبل بسيط اتفهموا. واحد الشركه عندها حوانت مثلا حانوت في الرباط، حانوت في الداخله، حانوت في العيون، حانوت في وجده، حانوت في الشمال، طنجة، الحسيمه، الناظور، ما كيهمناش. المهم عندها دي بوين دو فون. هاد الشركه كتمشي لكازا كتشري اون غروند كونتيتي، واحد الكونتيتي كبيره، كتمشي كتفرقها في الحوانت ديالها اللي كاينين في المغرب. مزيان. الوغ انت ملي كتبغي تشري برودوي، مثلا انت ساكن في العيون باغي تشري داك البرودوي عوض ما تطلع ليه حتى لكازا باش تشريه، كتمشي لداك المحل ديالها في العيون كتشريه من عندها. الوغ هنا شنو الدور اللي لعبات هاد الشركه؟ لعبات الدور ديال لا ديستريبيسيون تقريبا، وحتى الكوميرسياليزاسيون، لانها شرات وجات باعت ليه، يعني بحال لعبات الدور ديال الوسيط، يعني بحال دارت لك لا ديستريبيسيون. الوغ داكشي علاش الشركات الكوميرسيال داخلين في سيكتور تيرسيير، لانها كتقدم نوعا ما ان سيرفيس اكثر ما هو كوميرس. الوغ سيكتور كاترنير داخلين في كاع الشركات دو نوفيل تكنولوجي، بورتابل، بي سي، جيمين اكسيتيرا، كارت جرافيك، بروسيسور اكسيتيرا. الوغ دابا ندوزو كلاسيفيكاسيون selon le type d'opération accomplie. أول classification اللي هي les entreprises agricoles. Ce sont des entreprises qui font l'exploitation agricole. طبعا الحال les entreprises agricoles هما اللي كيستعملوا الأرض، هما اللي كيفلحوا الأرض. هادوك الفواكه ولا الخضر اللي كتنتج الأرض كيبيعوهم لينا. Alors les entreprises agricoles داخلة في secteur primaire لأنها كتستعمل des sources naturelles. L'activité ديالها محصورة في des sources naturelles. نشوفوا les entreprises industrielles. Ce sont des entreprises qui font la transformation des matières premières en produits finis. Les activités industrielles peuvent être classées comme suivant: les industries intermédiaires, les industries d'équipement, les industries de consommation, les industries énergétiques. Alors les entreprises industrielles هما les entreprises اللي كيديروا la transformation، التحويل ديال المادة الأولية produits finis. عندنا 4 ديال الأنواع ديال الصناعات. كاينه الصناعة industrie intermédiaire، هي الشركة اللي كتصنع لنا واحد البرودوي كيكون سومي فيني. علاش سومي فيني؟ لأنه مازال غيستعمل كماتير بروميير بالنسبه لشركه اخرى. مزيان. عندنا لي زاندستري ديكيبمون. لي زاندستري ديكيبمون بحال ماتيريال دو بيرو، دي ماشين اكسيتيرا. عندنا لي زاندستري دو كونسوماسيون، هما لي زاندستري اللي كيصنعوا لنا برودوي فيني، يعني اوتوماتيكمون كيتباع باش يتستهلك. ولي زاندستري انرجيتيك هما لي زاندستري اللي كيعطيونا الطاقه، بحال ريدال باغ اكزومبل كتعتبر من لي زونتربريز اللي كدير لي زاندستري انرجيتيك، لانها كتعطينا الماء، كتعطينا الضوء. وكذلك لا سامير حتى هو كيعطينا البترول، يعني من لي زاندستري انرجيتيك. عندنا واحد الغومارك قالك une seule entreprise peut intégrer toute ou plus qu'une industrie parmi les industries ce qu'on a vu. قالك هنايا
كاين بعض الشركات اللي كيحتويو على كاع لي زاندستري اولا على البعض منها. نعطيكم اكزومبل بسيط تفهم. الشركه كدير ليكيبمون، كتبيع ماتريال دبيرو، طبالي، كراسه، بيروات، خزانات، كيهمش. غتكون كتستعمل الخشب بطبيعه الحال. ملي غتصنع واحد البرودوي كيشيطو دوك الطروفه ديال الخشب، هذوك الطروفه ديال الخشب كيكونوا ما صالحين لوالو، صافي ما يمكن دير بهم حتى شي حاجه. اش كدير؟ كتجمعهم كتشيط حتى النجاره، كتجمع كلشي وكتبيعوه على شكل ماتيغ بروميير لشركه اخرى. مثلا شركه اخرى كتنتج قلم الرصاص، فهي ما تحتاجش كميه كبيره ديال الخشب، طرف ديال الخشب تصنع به قلم الرصاص وغتبيعو. الوغ هنا هاد الشركه هادي كدير جوج ديال لي اندستري ديكيبمون، كتبيع لي بيرو داك التخربيق كامل، وديك الشياطه اللي شاط ليها كتعاود تبيع على شكل ماتيغ بروميير. يعني هنا شركه وحده كدير لنا اندستري ديكيبمون اي اندستري دانترميديير. مزيان. الوغ دابا ندوزو لي زونتربريز كوميرسيال. Il réalise la distribution des biens ou services sous forme de trois fonctions. Alors كما قلت لكم في السيكتور الى سيكتور تيرسيير، قلت لكم باللي الشركه كوميرسيال كتلعب واحد الدور ديال ديستريبيسيون كثر ما كتلعب دور ديال كوميرسياليزاسيون، وداكشي اللي عندنا هنا في الديفينيسيون. Il réalise la distribution des biens ou services sous forme de trois fonctions. داكشي علاش قلت لكم لي زونتربريز كوميرسيال كتدخل في سيكتور تيرسيير. الوغ عندنا الغروسيست هو اللي كيشري من عند لي زونتربريز اندستريال ديريكتومون، كيمشي عند الشركه اندستريال كيشري من عندها البرودوي بكونتيتي كبيره، بكميه كبيره، وكيعاود يبيعها للسومي غروسيست اللي هو كيتسمى الغوفوندور. مزيان. هاد السومي غروسيست كيلعب الدور ديال الوساطه ما بين الغروسيست وما بين لو ديتايون. مزيان. الديتايون هنايا هو اللي كيبيع الكونسوماتور فينال ديريكتومون، كيدير الفوند او كونسوماتور فينال. لونتربريز كوميرسيال اللي يمكن ليها تكون غروسيست، يمكن ليها تكون سومي غروسيست، ويمكن ليها تكون كذلك ديتايون. باغ اكزومبل غروسيست هي لونتربريز اللي كدير كتشري واحد الكونتيتي كبيره وكتبيع للسومي غروسيست، بحال الشكل ديال اوريفلام كتشري بكميه كبيره وكتبيع للسومي غروسيست لي بوين دو فون. مثلا كتمشي عند مالي الماكياج كتحاول تبيع لي برودوي ديالها. وكاينين لي ديتايون اللي كيشريو من عند اوريفلام وكيبيعوا للكونسوماتور فينال. بحالاش كتلقى اصلا ملي كنت كنقرا كانوا كيقراو معايا بنات خدامين مع اوريفلام، كيبيعوا يتشراو غير مع بنات القسم، كيعطيو الكتالوج للبنات القسم، كيدوروا مع بعضياتهم، كل وحده كتعزل البرودوي اللي بغات وهي كتقيد. كتمشي كتشري من عند لي سومي غروسيست اولا كتمشي كتشري ديريكتوم من عند اوريفلام غروسيست، كتجي كتبيع للبنات اللي كيقراو معاها. الوغ هنا هاد البنت كتلعب الدور ديال لي ديتايون. الوغ مفهوم. ندوزو les entreprises de prestations et services. Ils fournissent deux types de services. Services de production vendus à autres entreprises, les sociétés d'études, agences de publicité, fiduciaires, etc. Et des services de consommation vendus au consommateur final, le transport, restaurant, hôtel, location, etc. الشركات اللي كدير service عندها deux types de services. كاين service اللي كتبيعو les autres entreprises وكاين سيرفيس اللي كتبيعو الكونسوماتور فينال. نعطيكم اكزومبل اتصالات الا جينا نشوفوا شنو كتبيع للشركات، كتبيع عليها الانترنت وكتبيع عليها لي زابيل فيكس تليفونيك صافي. ولكن الا جينا نشوفوا شنو كتبيع الكونسوماتور فينال كنلقى كتبيع دي روشارج، كتبيع دي تليفون، لابونمون، ادي اس ال، اباراي تليفونيك، اكسيتيرا. يعني البرودوي اللي كتقدم واحد الشركه اللي كتبيع سيرفيس كتقدمها لشركه اخرى كيكون ديفيرونت على البرودوي اللي كتقدم هاد الشركه ديال السيرفيس الكونسوماتور فينال او لي بارتيكولي. دابا نشوفوا لي زونتربريز فينانسي اللي هما لي بانك ولي ايتابليسمون دي كريدي. وكاين فرق ما بين لي بانك و ايتابليسمون دو كريدي. لي بانك كتعطي الكريدي وكتشابه في هاد لوكا هادي كتشابه مع لي ايتابليسمون دو كريدي، بجوجهم كيعطيو كريدي. الفرق ما بيناتهم هو ان لي بانك كدير لي زوبيراسيون فينانسي، بحالاش يمكن لك تحل فيها كونط، يمكن لك دير فيها لي زوبيراسيون فينانسي، الفيرمون، فيرسمون، الغوتري، فيرمون ا ليترونجي اكسيتيرا. باغ كونطخ لي établissements de crédit فقط كيعطيو غير الكريدي، ما كيديروش لي فيرمون، لي فيرسمون، لي فيرمون اونتر ا ليترونجي ولا اونتر لي باي اكسيتيرا. هذا هو الفرق بيناتهم. قال لك لي زونتربريز فينانسي elles réalisent les opérations financières création اللي هي l'ouverture de compte، collection اللي هما لي ديبو، كتجمع لي ديبو من عند عباد الله كتحط اي واحد مشى كيحط فلوسو في لي كونط كتسمى كوليكسيون. ترانسفورماسيون هنايا كنهضروا على لي كريدي، هذوك لي ديبو اللي كيحطوا الناس هي كترانسفورميهم كتحولهم لي كريدي. لا ديستريبيسيون دي ريسورس مونيتير هما لي فيرمون. يعني مثلا باغي تخلص واحد السيد في العيون ما تمشيش حتى لعندو تعطيه فلوس، تصيفط ليه ديريكتومون من الكونت ديالك، كتصيفط ليه الكونت ديالو في ميم جور بيه فيه. الوغ ندوزو classification par branche. Classification par branche contient toutes les entreprises qui fabriquent les mêmes produits ou services utilisant les mêmes matières premières et mêmes techniques. بحال لا فاش كيري مع اطفال لي زونفون. لا فاش كيري و لي زونفون عندهم نفس لاكتيفيتي
كيستعملوا لو ميم ماتيير بروميير و لي ميم تكنيك. كاين واحد الكيسيون بزاف كيتحط كيقول كي لي لا ديفيرونس اونتر سيكتور و برانش. السيكتور الفرق بينه وبين البرانش هو ان السيكتور كيجمع لينا لي زونتربريز اللي عندهم نفس لاكتيفيتي ولكن ما كيصنعوش لينا نفس المنتوج. باغ كونطخ البرانش كيجمع لي زونتربريز اللي عندهم نفس لاكتيفيتي وكيصنعوا لينا نفس المنتوج. الوغ فهمتوا دابا الفرق؟ تعرفوا تجاوب. كلاسيفيكاسيون او لا ديفيرونس اونتر secteur et branche. Le secteur, il regroupe toutes les entreprises ayant la même activité mais ne fabriquent pas le même produit. Branche, il contient toutes les entreprises qui fabriquent les mêmes produits ayant la même activité, utilisant les mêmes techniques et mêmes matières premières. بهذا نكونوا سالينا هذا الفيديو. هذا موعدنا في فيديو اخر ان شاء الله نشرحوا كلاسيفيكاسيون باغ تاي او لا ديمونسيون.